سويعات تفصلنا عن مباراة المنتخب الوطني التونسي الأولى في كأس أمم إفريقيا 2025 في المغرب. طبعا مباراة ضد المنتخب الأوغندي، إن شاء الله حظ موفق لنسور قرطاج، إن شاء الله يشرفونا الأولاد. مباراة طبعا لازم ما نضيعوهاش، مباريات دوري المجموعات في كأس أمم إفريقيا أو في كل البطولات لازم يعني تربح فيها أكبر عدد من النقاط، 3 نقاط ولا غيره. 3 نقاط اليوم ضد منتخب خلينا نقوله احنا على الورق افضل منه بكثير. طبعا الملاعبيه لازم يلعبوا بعقلانيه وبجديه ضد خصم اقل منا، لكن لازم نفوزوا بهذه المباراه حتى على الاقل نضعوا خطوه الى الامام للتاهل للدور القادم من كاس امم افريقيا. اعطوني انتم رايكم شباب وتوقعاتكم لمباراه اليوم، هل قادرين نفوزوا على المنتخب اوغندا ام لا؟ وشنو هي النتيجه اللي تتوقعوها يا شباب؟ وان شاء الله طبعا انا نتمنى انه سامي طرابلسي والملاعبيه تعلموا من درس كاس العرب في قطر. حظ موفق لمنتخبنا التونسي وان شاء الله مربوحه.